إنه القرآن الذي قال الله تبارك وتعالى عنه في كتابه العزيز: إنه لقرآن كريم. هو الكتاب الذي من قام يقرأه كأنما خاطب الرحمن بالكلم. هو الصراط، هو الحبل المتين، هو الميزان والعروة الوثقى لمعتصم. هو البيان، هو الذكر الحكيم، هو التفصيل فاقنع به في كل منبهم. هو البصائر والذكرى لمدكر، هو المواعظ والبشرى لغير عمي. هو المنزل نورا بينا وهدى، وهو الشفاء لما في القلب من سقم.